Salam alaikum encore une fois. Qui dairin, qui bqaytou مع le confinement, ça se passe, alhamdoulilah. Alors, dans ce cas-là, aujourd'hui, مرحبا بكم encore une fois. On va préparer un plat plus constituant, d'accord? Normalement, le saumon, احنا ما مولفينش نطيبوه بهذه الطريقة. سي الصومون يا إما تناخدو فيمي يا إما تنبريباروه grillé. Certains assaisonnements les هما un petit peu très spécifique. Aujourd'hui, la surprise, c'est que on va préparer un tagine ديال saumon. Effectivement. Alors, comme vous voyez là, تيكون عندنا saumon des tranches بهذا العرض هذا تقريبا واحد 1 سنتيمتر et demi حتى ل 2 سنتيمتر ديال العرض. Ça marche des tranches comme ça. دابا تبارك الله الصومون راه نازل في الثمن شويه. Donc, on peut se permettre ناخدو حوته كامله ديال ou normalement le poids le plus, on va dire, adapté هو ديال un poisson saumon entre 1 كيلو et demi et 2 كيلو. ملي تيكون قل تيجي فيه الشوك بزاف، ملي تيكون عاوتاني كبير بزاف تيكون فيه شويه بزاف د لاغريس. دونك لو بوا ايديال بالنسبه للصومون هو اونتر حوته ديال كيلو و 300 غرام، كيلو 400 غرام، وانت طالع حتى ل 2 كيلو، ne pas dépasser 2 كيلو في لو بواسون ديال الصومون. Alors, on va commencer par quoi? Normalement, là, je vous présente les ingrédients. بالنسبة للخضرة عندنا الجلبانة، ها هي، عندنا اللوبيا، عندنا بطاطا اللي غنقطعوها كومون نابيل فلايك، ça marche، بطاطا فلايك. Nous avons البصلة، الجلبانة، قرعة كورجيت غنقطعوها بحال هكا، خيزو حتى هو غادي نقطعوه بحال هكا ضواوي. الوغ مانتونون اش غنديرو؟ غادي نشدو الصومون ديالنا وغنديرو له التشرميله ديالو. الوغ غنديرو الصومون، نشدو لي طرونش ديال الصومون اللي خدينا نحطوهم، غنزيدو عليه الثومه، وانا تندير الثومه بزايد، يعني جو vous invite à faire de même باسكو مزيانه ومهمه بزاف للذات. زيت العود شويه. الوغ الربيع، الحامض مرقد غادي نخليوه حتى الاخر فين غنحطوه من فوق الطاجين، يعني منين نديرو كلشي لي زانغريديون غادي نحطوه هذيك الربيع باش تبني لينا المرقه. الخرقوم البلدي ماشي الكولورون، attention je ne parle pas du colorant. الابزار، سكنجبير، si c'est possible تستعملوا السكنجبير جدر، mais sinon هذا il reste très bien. et bien sûr الكمون. après تنشدو هادشي كامل وتنميلونجيوه بحال هكا، داكور، باش يتهوموجينيزا مع داكشي البرودوي اللي فيه. غنزيد انا مازال شويه ديال زيت العود pour faire le tout بهاد الطريقه هادي. اي نورمالمون غنخليوه في الثلاجه واحد 30 مينوت على ما يشرب. Maintenant, après que notre saumon بقى شرب داك l'assaisonnement ديالو، دابا غادي نحطو، comme vous voyez انا j'utilise un wok, d'accord, mais sinon vous pouvez utiliser tagine عادي ديال الطين. C'est un choix et c'est mieux. Si le tagine ديال الطين il sera encore mieux. Mais là انا j'aime travailler avec le wok ترتاح فيه. Sinon راه الطاجين ديال الطين مزيان، c'est la même chose غنستفوه بنفس الطريقه. وغنوريكم دابا par quoi on va commencer. On commence بالبصلة. Ensuite غادي نحطو لي شوز اللي هما ما تيطيبوش دغيا، داكور،
صافي دير غادي نبدا باللوبيا خضراء، نحطها من الفوق. انا نسرح هادشي كومسا. ensuite خيزو. انا جو فو بروبوز تشوفوه بنفس الطريقه في الطاجين الا استعملتوه في الطاجين. ensuite قرعه خضراء ولا كورجيت. بطاطا فلايك. الجلبانه، هذا انا يلاه نخرجها من الكونجيلاتور سي با غراف. ensuite انا كوم جو فوزي دي تنبغي الثومه داكوغ، دونك غادي نعاود ندير شويه ديال الثومه، مي سينون فات لي لابار ديال هي داكشي اللي يقدكم. انا تناكل الثومه بزاف، غنزيدها حتى هي. وان انغريديون تري امبورطون اللي هو قزبر حبوب مطحون. راه سي ان برودوي اللي لامبورطونس ديالو كون تعرفوها ما عمركم تحيدوه من لي بلا ديالكم، باسكو قزبر حبوب الشعير تيحيد المعادن الثقيله من الجسم ومن الدماغ ديال الانسان. دونك il est très important de l'utiliser في الطياب ديالكم. et ensuite bien sûr l'assaisonnement qu'on a fait. غنحط من الفوق لو سومون. effectivement بزاف د المغاربه ما عمرهم كلاو السومون طاجين داكوغ. là vous aurez l'occasion de le manger بهاد الطريقه. داكشي الاخر ما غنضيعوهش بيان سور، غادي نستعملوه حتى هو وغيطلق باغ لا سويت في ديك الماكله كلها. انا غادي نزيد الزيت اونكور اون فوا، زيت العود. et ensuite نص سيترون ديال الماء. ابخي غادي نسد عليه وغنحطو فوق العافيه مهيله موين، ميم ضعيفه بزاف ميم جهده باش ما يتحرق ليناش، فهمتيني. ونخليه لو طون كي يقرب ينشف من الماء ونطفي عليه. اون فيغا سا باغ لا سويت. ها هو الطاجين ديالنا تيطيب او بيان لو ووك ديالنا تيطيب. ابخي ملي قرب يطيب غنزيدو فيه الحامض ونزيدو فيه شويه ديال الملحه. سا مارش. هانتوما دابا تتشوفوا الطاجين ديالنا راه تيطيب كما قلنا. غنزيدو الملحه، الزيتون احمر، والحامض مرقد. اللي بغيتي الا بغيتو تقدروا تزيدوا فلفله حاره بحال هكا من الفوق كما طاجين نورمال، مي سينو هانتوما راه الطاجين دابا تيطيب. بوغ لانستون غنخليوه حتى ينشف من الماء، غير ينشف من الماء غنطفيو عليه. سا مارش. والان من بعد ما نقص بيان سور من الماء، طاب دابا تقريبا 45 مينوت باش هو تيطيب، غادي نطفيو عليه دابا وندوزو بيان سور الفقره ديال التقديم. وها هو دابا الطاجين ديالنا ابخي بريزونطاسيون مع الشلاضه اللي درنا البارح التكتوكه او سي فو فولي غياتيه اي دو بان ديال الزرع. Il ne me reste dans ce cas-là qu'à une dernière fois faire un rappel. عافاكم بغيناكم تشاركوا معنا، vous faites like وديروا صابوني باش نبقاو ديما نبريزونطيو ليكم هاد لي غوسيت بحال هكا. اي بون ابيتي اي بون سواري. من بعد هادشي يكفينا نقول لكم الله يعاونكم مع هاد الكونفينمون.